السلام عليكم. دائما في اطار الدروس ديال الثالثه اعدادي ان شاء الله. وصلنا دابا للدرس ليكيليبر دان كور سوليد سومي دو فورس. اللي بغى الدروس الاخرين ما عليه اللي يدخل للقناه ويلقاهم ان شاء الله. في هذا الدرس نشوفوا الفقره الاولى كيلك اكزامبل دان كور اون ايكيليبر سو لي في دو فورس. شنو هو الامثله ديال واحد الجسم خاضع لقوتين، بحال دابا هاد العصفور مثلا خاضع لقوتين، وواحد القوة ديال الأرض حيت تجرو بقوى الجاذبية كتسمى قوة الوزن، لا فورس دو بوا، ولا لا فورس ابليكي باغ لا تير سور لو كور. والقوة الثانية هي ديال هذاك الغصن، حيت هو اللي شدو ما يهبطش لتحت، يعني تيبقى تيدفعو الفوق. نفس الشيء بالنسبة لهذا الإنسان اللي واقف فوق الحبل، عنده خاضع حتى هو لجوج القوى، القوة ديال الأرض كتجرو لتحت والحبل كيردو الفوق. كونديسيون ديكيليبر، شنو هما الشروط باش نقولوا باللي راه عندنا ليكيليبر ديال واحد الجسم وخاضع لقوتين. هنا عندنا واحد التجربة، جوج ديال لي دينامومتر، هاد الدينامومتر الأول، هاد الدينامومتر الثاني، كل واحد فيهم عاطينا واحد القيمة بالنيوتن، 1.5 1.5، معلق فيهم واحد الحبل. و على الاكستريميتي ديال الحبل دايرين واحد الورقة. بيلون دي فورس اكزرسيس سور لو سوليد. كلكم دابا وليتو كتعرفوا ديروا لو بيلون دي فورس، شفناه في لي زاكسيون ميكانيك. عندنا جوج القوى، اف 1 لا فورس اكزرسي باغ لو دينامومتر دي 1 كيجرو هنايا، و اف 2 لا فورس اكزرسي باغ لو دينامومتر دي 2. السؤال: que peut-on dire des droites d'action des forces؟ لي droites d'action ديال هاد لي دو فورس كيفاش تيكونوا؟ كتكون واحد لا دغوات فوق من واحد لا دغوات اخرى، يعني كتكون عندهم لا ميم دغوات داكسيون، اللي هي لا دغوات ا بي. رسمنا لا دغوات ا بي من هنا لهنا، راه هي ما عندها لا بدايه ولا نهايه. غنلقاو باللي راه هذيك اف 1 و اف 2 محطوطين على نفس لا دغوات اللي هي ا بي. السؤال الثاني: كو بوتون ندير دو سونس لو سونس دي فورس؟ لي سونس كيكونوا متعاكسين. شوفوا اف 2 فين كتجر جهه الدينامومتر دي 2، و اف 1 كتجر جهه الدينامومتر دي، يعني متعاكس المنحى فاش كيجر، وحده كتجر لهاد الجهه وحده كتجر للجهه الاخرى. كومباري لي فالور ou intensité des forces. لي فالور ولا لي زانتونسيتي دي فورس، عندنا هنا 1.5 نيوتن و 1.5 نيوتن، يعني متساويين. اون ريبريزونت لي فورس، باش نغوبريزونتيوهم نحترموا دوك جوج الشروط اللي درنا قبيله، ثلاثه عفوا. الشرط الاول هو قلنا ميم دغوات داكسيون، يعني بيجيونا فوق من نفس المستقيم. دو سونس ديفيرون، دو سونس اوبوزي، يعني وحده تجر لهاد الجهه وحده تجر لهاد الجهه. والانتونسيتي تكون عندهم يكون عندهم نفس الطول. Les caractéristiques de chaque force appliquée au solide. F1 point d'application ديالها A. La droite d'action راه قلنا AB. Le sens du point A vers le dynamomètre D1. L'intensité 1,5 نيوتن. نخرجوا عاوتاني les caractéristiques ديال F2. Le point d'application B. La droite d'action AB. Le sens du point B vers le dynamomètre D2. والانتونسيتي عندهم لا ميم انتونسيتي. إذا كملاحظة ولا شنستنتجو من هادشي: on observe que le solide est en équilibre, les deux forces ont la même droite d'action AB, deux sens contraires ولا deux sens opposés. هنا راه خاصها دو، خاصها UX. elles ont la même valeur d'intensité, F1 égale F2 égale 1,5 نيوتن. Conclusion: les conditions d'équilibre. دابا هذه هي أهم حاجة في الدرس، أهم قضية خصكم تعقلوا عليها. ممكن نسميوه لا لوا d'équilibre، قانون التوازن. Si un solide est en équilibre sous l'action de deux forces, alors on a les deux forces ont la même droite d'action, la même valeur
d'intensité, les deux sont de sens contraire, ou là de sens opposé. Pour résumer ces trois situations, كنكتبوا F1 plus F2 égale 0 وبالمتجهات. اش كتعني هاد الهضرة؟ حيت فاش كتكتب جوج متجهات، المجموع ديال جوج متجهات كيساوي 0، كيعني ان وحدة فيهم كتساوي لوبوزي ديال الاخرى. F1 égale moins F2. هاد التساوي ديال المتجهات كيجمع لنا هادوك جوج شروط، حيت جوج متجهات باش تكون وحده لوبوزي ديال الاخرى خص تكون عندهم لا ميم دغوات داكسيون، وتكون عندهم لا ميم انتونسيتي، نفس القيمه ديال الشده، ويكون عندهم دو سونس اوبوزي، وحده غاديه هكا وحده غاديه العكس ديالها. لي دو فورس اون لو ميم سيبور. هادشي اللي كاين. كنشكر الاستاذ احمد كاتيف هو ديالو هذا الدرس. انا راه غير خديته من بيسي واعد هنايا وحاولت نشرح لكم شويه. الله يوفق. كنشكر دائما هاد الاساتذه اللي حاطين هاد الموقع ديما كيلوحوا فيه الجديد. شكرا. كنشكر بالخصوص احمد كاتيف اللي عطينا هاد الدرس. الله يعاونكم حتى للدرس الاخر ان شاء الله.